السلام عليكم صحابي، بخير لاباس كلشي مزيان. اليوم نهار جديد، vlog جديد ان شاء الله. اليوم غادي تعيشوا معايا الاجواء ديال الخدمة ديالي في مركز محمد السادس ديال كره القدم، اللي كنكونوا عندنا شرف كبير اننا كنكونوا قراب من المصدر، يعني من الخبر نيشان مباشره. حنا اللي كنقلوا لكم المعلومة كاول ناقل المعلومة هو الاعلام، هو الصحافه. واليوم ان شاء الله غادي تعيشوا معايا الكواليس ديال المهنة ديالي في مركز محمد السادس ديال كرة القدم، اللي غادي ان شاء الله عند وليد الركراكي، اللي غادي يعلن على التشكيلة الرسمية ديالو اللي غادي يقابل بها المنتخب النيجيري في التصفيات ديال كاس العالم 2026 مركب مولاي عبد الله. بقاو معايا اليوم ان شاء الله باش تعيشوا معايا الكواليس ديال العمل ديالي. Chimney Vlogs. الحمد لله خديت الاعتماد ديالي اللي غيخليني باش ندخل مركب محمد السادس لكرة القدم. دابا نضربوا واحد المسافة على رجلينا باش نوصلوا لقاعه الندوات. الاجراءات اللي طبقاتها الجامعة هذه المرة كانت صارمه، وهي البطاقة المهنية ديال كل صحفي. اللي ما عندوش بطاقة مهنية ما يدخلش، هادشي اللي خلى العدد غيكون قليل مقارنة مع المرات اللي فاتوا. السلام عليكم، ça va؟ لاباس عليك؟ هاني، الله يحفظك. السلام عليكم، بخير كلشي مزيان. التحدي اللي كنلقى دائما هو فين غادي نبلاصي الكاميرا ديالي، لحقاش كيكونوا بزاف ديال les caméramans دايرين الكاميرات ديالهم، وتيخصني نلقى انا الاول البلاصة اللي هي بالنسبة ليا. Give it to me like. سبتمبر وام زامبيا يوم 8 سبتمبر. coach وليد، اهلا وسهلا، مرحبا. Bon, السلام عليكم. Bon, on va donner la liste, إن شاء الله، على جوج ماتشات اللي جايين، les qualifications ديال كاس العالم ان شاء الله. الماتش الاول غيتلعب في الدار في الرباط في le nouveau stade مولاي عبد الله، et ensuite le match في زامبيا. Signé في Getafe، مازال ما مكاليفيش، donc واش il est rentré deux fois، une fois 25 minutes، une fois 15 minutes، donc الرجعة ديالو مزيانه لينا، surtout في un poste à droite. الاخوان، غادي نمشيو ناخذوا لقطات ديال الصحفيين وهما كيشتغلوا، لحقاش هاد les plans de coupe كينفعوني بزاف في اللقطات اللي كنديرهم في المونتاج ديالي في الفيديو الاخر اللي كنحط في الموقع. Box to box, c'est un joueur qui a du volume, qui est athlétique, qui va grandir en Italie, sera mieux dans les deux buts, est-ce qu'il sera meilleur devant la défense pour nous donner un équilibre؟ Est-ce qu'il va bien؟ Un joueur qui est déjà venu du Kenya, donc qui a l'Afrique, qui a le groupe. احنا اللي غنشوفوا les qualités اللي يقدر يعطينا. C'est un joueur très offensif avec une bonne qualité de centre. On va voir واش غيبدا واش ما غاديش يبدا. La semaine ديما هي اللي كتحكم. نشكركم لتلبية الدعوة. نتلاقاو إن شاء الله la veille ديال الماتش، la séance اللي غتكون إن شاء الله séance ouverte. Merci coach، merci tout le monde، merci. من بعد ما سالينا الندوة تيبقى عندي تحدي واحد، هو انني ناخذ les déclarations مع الصحفيين. انا واحد ال déclaration دقيقه، فهمتينا، واحد دقيقه. 3 2 1 0. اولا، اليوم شفنا المؤتمر الصحفي اللي عقدوه الناخب الوطني، المنتخب الوطني مكون من 27 لاعب، جاي المباراة الهامة ضد المنتخب النيجيري يوم الوطني، ولكن سواء شكرا جزيلا، حفظك الله. بحال كل اخر ديال الندوه، وليد ركراكي كيخرج وكيجتمع مع الزملاء الصحفيين وكيعطينا كاع المعلومات اللي حنا تنحتاجو مورا كل ندوه، يعني هذا تواضع كبير منه. ماشي. Avec plaisir. عطينا داكشي تبارك الله ما شاء الله. سير. دابا خصك تخليني نشوف اللائحه، حيت غير سمعتها هكذاك. امورك. Tac. 3, 2, 1, 0. شكرا، تبارك الله. اخوان، دابا انا جيت للطوموبيل كما كتشاهدوا انني جيت باش غادي نكمل الخدمة ديالي. يعني ضروري خصني نصيفط هادشي، خصني ندير له المونتاج ديالي دابا نيت هاد الفيديوهات هادو باش نلوحهم، حيت الواحد قد ما كان سريع في انه يلوح الفيديوهات ويلوح المعلومة قد ما انها كت partage اكثر وكتشاف اكثر. قد ما تعطلتي قد ما كتكون قل، او انك خصك تزيد الخدمة اكثر وتحليلات اكثر. ولهذا خصني ضروري انني دابا نيت خصني نكمل المونتاج عاد نشد الطريق ان شاء الله. اخوان، احنا دابا خارجين من مركب محمد السادس لكرة القدم، كملنا التغطية ديالنا الحمد لله، داز كلشي بخير وعلى خير. هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا. الى عجبكم المحتوى ما تنساش انكم ديروا like، commentaire، شاركوه مع الاصدقاء ديالكم. تحياتي. Chidney Vlogs.